هذا الراجل شد بالغلط في واحد الكابل ديال الضوء، ومن بعد جات هاد المرا وكتهضر معاه حتى شافتو في ديك الحالة مرعوبه بزاف. واخا كانت فيها الموت ديال الخلعة، هزات واحد الخشبة من حداه وحاولت بشوية تحيد له يديه من السلك، ولكن ملي المحاولات ديالها فشلات بدات كتضربو بالجهد من كثرة الخوف. من بعد مده ديال الضرب اخيرا قدرت تحيد الكابل من يدو. بالزربه عيطات على رقم الطوارئ. ملي وصلوا رجال الاسعاف في البلاصة بداو كيقلبوا فيه، ولكن المفاجاة tension عنده دقات القلب بقاو normal واخا الصدمة القوية. هادشي خلاهم حايرين، ولكن ملي تعمقوا في التقلاب لقاو علامات الجرح في يديه اليمنية وشي جرحات في الجنب اليسار من تحت الصدر. ملي بداو كيسولوا المراة شرحت لهم باللي كانت كتحاول غير تفكو من الكابل ديال الضوء، ولكن الحاجة الغريبة هي ان يديه ما فيه حتى اثار ديال الحراق بسبب الضوء، وزيد عليها الكابل ديال الضوء ما كانش مبرونشي اصلا. في ديك اللحظة رجال الاسعاف اكتشفوا بلي الراجل ما ضربوش الضوء، ولكن كانت عنده غير نوبات الصرع، يعني المراة ضرباتو بلا سبب. like و subscribe.